لا تنس تضغط اشترك ليصل لكم الجديد. في يوم مشرق، كان سامي وليلى يلعبان في حديقة المنزل عندما اكتشفا فجوة مضيئة بين الأشجار. اقتربا بحذر، وفجأة جذبتهما هذه الفجوة داخلا، ليجدا نفسيهما في عالم مختلف مليء بالديناصورات. كانت الأشجار عملاقة، وأصوات الحيوانات غريبة. أمامهما ظهر ديناصور ضخم وودود يراقبهما بفضول. قرر سامي وليلى الاقتراب منه، وفوجئ بأنه يتحدث. أخبرهم ديناصور أن اسمه هو دينور، وأنه سيقودهما عبر هذا العالم الغريب. بينما يسيرون بجانبه، سمعوا هديرا قويا من خلفهم. التفتوا ليجدوا ديناصورا شرسا يقترب بسرعة. بدأ الدينور والجميع بالركض، وكان سامي ينادي على ليلى لتسرع. كانت المطاردة مثيرة وقلوبهم مليئة بالرهبة. عبر مسارات متعرجة وقفزات جريئة، تمكن الأصدقاء من المراوغة والاختباء في كهف صغير. هناك التقطوا أنفاسهم وبدأوا يفكرون في كيفية العودة إلى ديارهم. بفضل شجاعة ليلى وذكاء سامي، توصلوا إلى خطة للهروب الآمن. تعاونوا مع دينور الذي أخبرهم عن بوابة زمنية أخرى تقع في مكان قريب. بعد رحلة شاقة ومليئة بالتحديات، وصلوا أخيراً إلى بوابة العودة. بمزيج من الألوان الزاهية والموسيقى الحماسية، تابع الأطفال اللحظة المدهشة لدخولهم البوابة والعودة إلى منازلهم بعدما تعلموا الكثير. ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصل لكم كل جديد.